مرحبا بكم مجددا أعزائي المشاهدين في قناة فاتي ديليس الزلف اللون مثلان. J'espère que vous allez bien et que vous êtes tous en bonne santé. Donc كما صارت العادة دائما مع وصفات شهر رمضان المبارك خيرت لكم وصفة يعني خفيفة وظريفة كما comme toujours. Je préfère vous choisir des recettes simples et faciles à réaliser et qui ne coûtent pas cher. دونك لا غوسيت اللي خيرت لكم اليوم هي بقلاوه تركيه، يعني كلكم تعرفوها كيفاش عامله هذه البقلاوه التركيه. بيان سور تعمل افيك ا باز دون بات افيلو. اذا تبعونا نوريكم المقادير التاليه. Alors qu'est-ce qu'il nous faut pour faire cette baklawa? Donc il nous faut 3 mesures تاع لي زاموند. عندكم 3 mesures. انا خيطت دي زاموند avec leur peau. وانتم الا حبيتو ديرو دي زاموند ايموندي يعني بلا قشور وتطحنوهم ديروهم، ولا الا ما عندكمش اللوز ديروا الكاوكاو، يعني واش عندكم في الدار ديروه. دونك سا جو لي مولو با ترو فان، دونك الي ان بو غرو يعني خشنتو شويه باش نحسولو في الذوق وفي الماكله. هنا عندكم ا بو بري ميم با ان دومي فير دو سيزام غريي يعني الجلجلان يكون محمص. هنا عندكم اون ميزور دو سكر موان دو دوا pas trop pleine, يعني تنقصوا au moins 2 doigts تاع le sucre. Ici vous avez aussi de l'eau de fleur d'oranger, المزهر يعني اللي نشبحوا به la farce. Et vous aurez besoin aussi à peu près 50 grammes, 50 grammes de margarine ou du beurre, ce que vous avez à la maison. Donc هذا باش يمد باش la farce تاعنا تقعد توجور طريه، ما تقسحناش داخل اسمه البقلاوه، تقعد طريه. دونك الا قلنا à peu près juste 50 grammes de margarine. Et bien sûr il nous faut la pâte à filo هذه. دونك حنا هذه هي اللي تنتبعنا في كندا، وانتم عندكم sûrement un autre modèle mais normalement عامله كيف دونك عامله كيف la pâte à filo. Donc vous aurez besoin de la pâte à filo et vous aurez besoin d'un petit bâtonnet هو اللي غادي يدير لنا هاد البقلاوه، يعاوننا مليح في لو فاسوناج تاع البقلاوه. دونك نوريكم من بعد كيفاش درت هاد لو بتي باتوني. انا ما عندكمش ان باتو اوردينير سوا اون ميتال ولا اون بوا. دونك كما قلت لكم لو باتوني كي جي فيت هاولي vaut mieux que je vous montre. Donc c'est des brochettes de barbecue, voilà. دونك حكمت 3 هكذا باش ندير واحد رقيق بزاف، دونك باش يجيني ان باتوني كيما حبيتو انا. دونك درت 3 نديرو 3 ولا 4 هكذا. دونك تلصقوهم هكذايا فوالا، تحكموا لو بابيي بليتو لو السيلوفان هذا البلون ترانسبارون. دونك نروليوه هكذايا فوالا. دونك يعني سي بلوس براتيك. كاين بزاف الاخوات اللي ما عندهمش لو بورتي بتي باتون هكذا نقي، تقدروا تصنعوا واحد بونان فوالا نديرو به كامل هكذا. هاولي كيفاش يجيكم اخواتي. فوايي دونك فو كوبي لي اكستريميتي تاع لو بلاستيك اي وديروه يعني تخدموا به، سي بلوس براتيك. Alors نحكموا les 3 mesures تاعنا تاع les amandes avec. Donc on va mélanger, plutôt préparer notre farce avec. Donc نزيدوا لها le sucre. Le sucre كما قلت لكم ما تعمروش بزاف، donc il faut mettre à peu près une mesure moins de doigts. Et bien sûr les grains de sésame. Les ما عندكمش sésame ولا c'est pas la peine، يعني c'est facultatif, c'est pas obligatoire, mais انا حبيت نزيدو juste pour qu'il donne du goût à ma farce. Voilà, je mélange tout هكذا ensemble. Voilà. Donc je rajoute mes 50 grammes de margarine. دونك انا اخواتي نستعمل يديا باش ندخل كامل هذيك لا مارغارين داخل لا فارس، ولا حبيتو ديروها فوندو ديروها فوندو. Et
يعني حنايا رايحه تتخلط دونك فوندي ولا اون بوماد سي باغي. فوالا ونبدا نشمخ شويه شويه بالمزهر. ها دونك لا فارس il faut pas qu'elle soit trop collante ni trop dure. ها فوالا دونك بعد ما دخل كامل لو غرا les amandes. Donc je vais commencer à mettre un peu d'eau de fleur d'oranger petit à petit jusqu'à ce que j'obtienne une farce un peu ferme. Voilà, donc, je vais rajouter un peu. دونك فوالا كيفاش تجيكم لا فارس. دونك ما تجيكمش بزاف يابسه، ما تجيكمش بزاف يعني تجيكم ان بو فيرم. فوالا طريه بيان سور. دونك نروحو دوكا نبداو نديرو لي فوي دو بات افيلو ديالنا نوجدوهم. الوغ انا لو مول خيط هاد لو مول ان بيتي مول. دونك راح ندير جوست اون بتيت كونتيتي ان مول كاري. نتوما الا حبيتو ديرو اون غروند كونتيتي تقدروا تخيروا مول كبير يعني كل وحده واش تحب دير لا كونتيتي. دونك فوالا لا بات افيلو هذه هي. دونك اون با déballer. Bon, الحاجة الأولى اللي نديروها هو يفو beurrer le moule bien sûr. هاوليك. Donc vous prenez de la margarine ولا سمن ولا واش عندكم ولا du beurre. Donc je beurre كامل le moule ديالي هكذا. هايليك. Bon maintenant نبدا نفاصونيو نوتر بقلاوه. انا بيسك عندي ان باطوني ماشي طويل بزاف دونك يشغل ما يجينيش من لو بو حتى لو بو تاع لا في. دونك حنايا لقنا دو فوي تاع لا بات افيلو. دونك جو في بليي ما في تاعي اون دو. فوالا دونك جو لي بليي اون دو. بعد نقلبها هكذا. Je badigeonne d'abord la surface avec du gras, camel sur la surface. Voilà. Badigeonne camel sur la surface. نحكم le bâton تاعي نحطو في لو تيير تاع لا فوي يعني هكذا. نوريلكم كيفاش. هاوليك في لو تيير اي جو بلي لا بات لهنا. دونك يجيكم هكذا لا فوي يجيكم هكذا. هايليك كيفاش تجيكم. دونك جو لا ديبوز. نحط لا فارس ديالي جوست هنا قدام لو باطوني هذا اللي درناه. هايليك هايلي كيفاش تجيكم. ابخي جو رول حتى الفوق. هايليك كيما راكم تشوفوا رولي حتى الفوق. ومن بعد نحكم لي دو اكستريميتي تاع لاباط نكمشهم هكذا داخل. هاوليك كيفاش يجيكم شغل نكمش هكذا داخل اي جو روتير لو باطوني تاعي غير بالعقل. كيما قلت لكم لا بات افيلو اني ان بو فراجيل دونك نجبد لو باطوني ديالي بالعقل. هاوليك دونك يقعد لكم هكذا مكمش ونديروه في لو بلاطو. فوالا نحطوه في لو بلاطو ديالنا. هاوليك دونك نزيدو اون اوتر فوي نعاود نوريلكم تاني.
Comme la pâte à filo, il faut toujours la couvrir avec une serviette, sinon راحت يبسكم. Donc, je prends une autre feuille, je la prends délicatement. Donc, je la plie en deux. Donc, on badigeonne toujours avec du gras. On va faire toujours la même opération. Donc, on met notre bâtonnet fruitière dans la pâte, dans la feuille. Je la plie. On met la farce d'y هنا. Voilà. ندوز عليه ما تكتروش بزاف بزاف. Voilà. Après, je roule jusqu'au sommet de la feuille. هذيك كما راكم تشوفوا. Après, نكمش. Je pousse la feuille تاعي هكا vers le centre. كما راكم تشوفوا. C'est vers le centre. Et je retire mon bâtonnet doucement. Voilà. Et je la dépose bien sûr devant l'autre. كيفاش تجيكم اخواتي. Bon, je vais refaire une autre. Voilà. Avec. Plier ou la feuille d'IN en deux. Voilà. On badigeonne avec du gras. Donc, نحطو notre bâtonnet fruitière à la feuille. نعاودو نبليوها. نحطو notre farce هكذا sur le long. Voilà. ونروليوها حتى الفوق. هايليك. يعني عملية سهلة ما تاخدش وقت. C'est un façonnage très très facile. ونكمش la pâte ديالي vers le centre هكذا لداخل. Après je retire mon bâtonnet. Voilà. Je le retire tout doucement. هكذا غير بلا قلب. Voilà. ونحطو هنايا في المول. Voilà. ها كيفاش تجيكم اخواتي. دونك تلصقوا هادي قدام هادي باقي يجوا لاصقين ولو هاديك لافان تاع لافاي تجيب لتحت سينو ما ديروهاش في الفوق سينو تنتحل دونك تحطوها من تحت فوالا دونك نكملهم هكذا كامل ونعاود نرجع لكم. اذا اخواتي هاوليك دونك عمرت كامل لو بلاطو ديالي كيما راكم تشوفوا فوالا دونك اون دوا باديجوني كامل لا سيرفاس بلو غرا ما ندخلوهاش هكذا في الفور ديريكت دونك نديرو كامل لا سيرفاس هكذا بلا مارغرين ولا بالسمن ولا بالزبده واش عندكم دونك اون باديجون كامل لا سيرفاس باش تجينا دوغي وتجينا مقرمشه هاديك. دونك لو فور راني شعلتو à 350 degrés فahrenheit واللي عندها سيلسيوس ديرو à 180. دونك لا ديوري تاع الطيابو تكون ما بين 25 30 دقيقه يعني ما يطولش في الفور. هايك دونك من قبل ما ندخلها يفوك جو ديكوب البقلاوه تاعنا جو لا ديكوب. دونك نتوما اللي حبيتوها دي مورسو يكونوا شويه طوال يعني تقدروا تقطعوها على حسب واش حبيتو نتوما مي انا حبيت نديرهم شويه صغار. دونك جو في ديكوبي هاد لا بوند هادي اون 3 parties égales. Donc voilà, je découpe comme ça. Je vais vous montrer. هايديك هايديك tout au long نزيد هنا
سيدتي. دونك je l'ai découpé en 3 parties égales. دونك دوكا نديرها في الفور ابخي 25 à 30 minutes نعاود نرجع لكم. اذا اخواتي البقلاوه ديالنا طابت، دوك نروحو نجبدوها من الفور باش نديرو لها العسيله. فوالا دونك كيما راكم تشوفوا هاي ليك تحمرت لنا تري بيان. هاي ليك نقدم لكم شويه. دونك نديرو لها شويه العسل من الفوق ديريكتومون من الفوق. الا كنعسلوها دونك نديرو العسل اوردينير. هاي ليك العسل الاخوات كاين ما يحبوش بزاف العسل، دونك نديرو غير شويه يعني ما يلاقش تجيكم ثاني ناشفه. هاي ليك نخلوها تشرب. فوالا هاذيك. دونك اذا اخواتي هكذا نخلوها تشرب لنا كامل هاد العسيله. اذا اخواتي هاذيك نوطخ بقلاوه دونك كملت كيما راكم تشوفوا يعني بيان دوغي. تخلوها تشرب العسيله دونك ما يلاقش نقطعوها دوكا حتى تبرد لنا بيان كوم يلفو. هنايا درت لكم شويه عليها شويه تاع لو بيستاش جوست بور ديكوري. تقدروا ديروه نتوما تقدروا تخلوه يعني هذا يرجع لكم. دونك سي سا. دونك حاجه سهله ما تاخذش وقت وما فيهاش بزاف مكونات. دونك جربوها سيرتو مع هاد الشهر تاع رمضان يعني مليحه مع كاس اتاي. انا حبيت برك نقلع لكم وحده وتشوفوها كيفاش عامله. فوالا استناو. فوالا كيفاش تشوفوها من الداخل فريمون كم تشوفوا. هايليك مي هكذا ما نقدرش نديمو ليهم كامل باسكو راهي طريه دونك الا تبرد باش تشد روحها بيان كوم يلفو. اذا هكذا اعزائي المشاهدين جينا في نهايه الحصه تاع اليوم. ان شاء الله تكون الوصفه اللي خليت لكم عجبتكم يعني وصفه خفيفه وظريفه. جربوها في هذا الشهر تاع رمضان يعني مليحه في السهره. دونك ما عليا نقول لكم غير تبقاو على خير وتهلاو في رواحكم. صحه فطوركم وصحه سحوركم والى الملتقى. الى اللقاء.